سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوغ كيما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، اليوم رايحه نقاسم معاكم مشترياتي اللي قمت بها. كاين اللي رايحه نستعملها في شهر رمضان، وكاين اللي رايحه نخبيها. الهدف تاع هذا الفيديو ماشي جوست باش نوريكم واش شريت، لكن باش نقاسم معاكم كيما نقولوا لي بون بلان، الاسعار اللي ولمتني والاشياء اللي شريتها بالاسعار وبمختلف الاستعمالات، باسكو كاين اشياء شريتها عندها استعمال خاص، لكن انا غادي نبدل لها الاستعمال ونستعملها لحاجه واحده اخرى. دونك ان شاء الله رايحه تفيدكم هذا الفيديو ورايحه تعاونكم بزاف باش تكون عندكم اون ايدي، فكره على الصوالح الجدد اللي راهم في الاسواق. بلا ما نطول عليكم نبدو باول حاجه شريتها. دونك هو هاد لو سيرفيس. الوغ هاد لو سيرفيس حنا كيما رانا نشوفوا راه داير ضجه في مواقع الاجتماعيه. دونك هذا سي ان سيرفيس جاي كيما تاع الاتراك. دونك راني سبق ليا وين وريته لكم سور انستغرام. دونك هذا فيه 4 تاع الكيسان كيما هادو، جاي غوز، فيه 4 تاع الكيسان، فيه هذه اللي نديرو فيها الشاي او الحليب كيما تبغوا. فوالا فيها هاد لو ديتاي عجبني، جون كيما لابان، الودنين تاع لو لابان. وفيها البلاطو اللي جاي حتى هو بالبورسلان. دونك نجمو نستعملوه اوطون كو اسيت ونجمو نستعملوه ك بلاطو كيما راهم دايرينه. الوغ السعر تاعه هذا يدير 4500 دينار، معناتها 450,000. الوغ انا شريته من عند الحانوت توجور تاع السينيا اللي نهضر لكم عليه، جوهره فيسيل. من بعد نحط لكم في صندوق الوصف لاباج فيسبوك تاعه ونحط لكم لادريس اكزاكت. الوغ هذا يدير 450، انا خلوه لي 400,000 بويسكو شريت عليه بزاف صوالح. نفوتو لتاني حاجه شريتها توجور من عند لو ميم ماغازان. الوغ شريت هذا الطاقم. دونك هنا ما رانيش مبلاسياته باسكو فيه دي فيس، يجي كيما هكا، راح نوريه لكم في الصوره. دونك يجي كيما هاك. دونك سي ان بلاطو يرتفت، عنده اليد وفيه 6 تاع اون فادير الكيسان هادو ولا لي رامكان. دونك عنده استعمالات عديده. الوغ هذا كان دايره 240 وخلاه لي 200,000، معناتها 200,000. دونك شوفوا هنا هذا اليد يجي معاها دي فيس، انا ما رانيش مبلاسياته. فوالا دونك يجي معاه دي فيس وفيه 6 تاع هاد الكيسان ولا لي رامكان. دونك نجمو نديرو فيه سالاد دو فروي، الفلان، ديرو فيه في فطور الصباح فروماج، كونفيتور، بور ايتترا. دونك تنجم ديري فيه ميم المكسرات، تنجمي ديري فيه الزيتون ولا المخللات كيما تبغوا. فوالا دونك هذا تاني شريته من عند لو ميم ماغازان. حاجه واحده اخرى شريتها توجور من عند جوهره فيسيل. فوالا هو هذا الصحن. دونك يجي كيما هكا، شوفوا يجي دائري، يجي فيه هادو باش نرفدو به. الوغ هو دايرينه بوغ الزيتون، بصح انا ما رايحاش نديره للزيتون. دونك هنا فيه الفيس ونلصقوه هنايا كيما راكم تشوفوا هنا باش يبان لكم. دونك نلصقوا هذا هنا، شوفوا كيفاش جاي الشكل تاعه، يلصق هذا هنا. من بعد هاد لي بيك يدخلوا هنايا باش نرفدوا لي فخوي ولا واش رايحين نديروا في هذا الصحن. دونك شوفوا لا فورم تاعه جايه شابه. الوغ انا واش رايحه واش نقدر ندير فيه، انا قلت ندير فيه دي فروي باغ اكزومبل دي فريز ولا لي فروي، سالاد دو فروي، نجم ندير فيه البطيخ، الدلاع، الفرomاج، اي حاجه، ميم دي لي سالي. دونك من بعد نوريكم انا راه كيفاش رايحه نستعمله. هذا السعر تاعه يدير 180,000. دونك نقص منه رده 120,000. توجور في هاد لو موديل اللي فيه لهنا اللوح.
وفيه هذا اون بورسلان. دونك شريت هاد السكريه هذه شريتها 35000. عندها استعمالات عديده، تنجمي ديري فيها السكر، تنجمي ديري فيها كونفيتور، دونك كيما بغيتي. دونك هذه راها دير جوست 35000. الوغ انا هذه ما شريتهاش عند المغازان دو فيزيل، شريتها من مدينه جديده، حاطينها جونغ برا هكا حاطينها، شريتها. ديت تاني هاد اون فادير حامله المعالق اللي تجي في البوطاجي. الوغ انا هذه شريتها باش نخبيها، ما شريتهاش باش نستعملها. قعدت توجور دون لي طون تاع البلون مع لو بوا. دونك هذه شوفوا كيفاش دايره، شابه بزاف. فوالا، ويجي معاها هنايا عندنا ربعه تاع، عندنا هاد المغرف المثقوبه، لا سباتول ولا فورشيت، وعندها هاد لو بوتي فوي. الوغ هادي كانت 120000، انا ديتها 100000. وتلاقيتها برا في دوطخ ماغازان سون سيتي لو نون، بلا ما نذكروا الاسماء، تلاقيتها 160000 180000، وانا ديتها 100000 عند لو ماغازان تاع السينيا. فوالا، ديت هاد لي كاسرول. دونك هادو 4 اون اينوكس. فوالا، دونك شوفوا فيهم يجوا 4 تقال. دونك سي اون كاليتي دو هوت كاليتي، سي اون كاليتي الموند، راهم كاتبين هنايا جيرماني. دونك هادو 4 فيها الصغيره وفيها اللي تجي من فوقها. دونك شوفوا الصغيره اللي تجي فوقها، لا موين، وتجي الكبيره. فوالا، انا الحاجه اللي عجبتني فيهم سي فيها السعه لداخل. دونك فيها لو ميزورور هنايا، جو سي با لا راه يبان لكم. فوالا، هنايا فيها تاع سنتيلتر، وفيها هادي اللي تساعدك باش تكبي ديريكتومون. الوغ هاد لي كاسرول هادو جايين اون اينوكس، يديروا 400000 420000 وخلاهم لي 400000. الوغ كاين هادو اللي كاع ارجونتي يديروا 400000، وكاين واحد اخرين اليدين تاعهم اون برونز يديروا 500. دونك انا قعدت نقول علاه نزيد 100000 وندي واحد اخرين برونز، دونك ندي هادو ارجونتي ونكمل لا غام تاعي تاع لا فيسيل كامل ارجونتي. الوغ هادو توجور تاني من عند جوهره فيسيل. هاد لو كيت تاع لي كاسرول اون اينوكس 400000. الوغ كانت خاصتني مقله ندير فيها اون فادير ندير فيها البغرير، ولا نخليها مخصصه غير للبغرير ولي كريب. دونك ديت هادي كان دايرها اون بروموسيون 60000. رايحه نستعملها نسييها، جايه ثقيله، رايحه نسييها ورد لكم الخبر. دونك ميم القطر تاعها ماشي كبير بزاف وماشي صغير. دونك هكا ديروا حبه تاع كريب ولا حبه بغرير تجي هذاك هو. فوالا، دونك هذه 60000. ديت ثاني هاد لو مولا غراتان ولا لو مولا تارت، انا اكسبري شريته بور لي تارت. دونك شوفوا هنايا راهم دايرين فيه اون تارت او بوم. هذه سي اون بون كاليتي، دايرين باللي زعما ميد ان فرانس. فوالا، دونك سي ثقيل، جاي ثقيل. ديته 55000. دونك هذا المول ديته 55000، بيان سور يدخل في الفرن. فوالا، وكان خاصني ان مولا تارت اون فيغ. دونك عندي انفان تحديد وبغيت هكا اون فيغ نجم ندير فيه لي ديسير، ندير فيه لي تارت. علاه ما نديرش فيه تاني لي تارت و ليغوم؟ دونك هذا يدير 55000 توجور عند جوهره فيسيل. الوغ نفوتو دروك المشتريات اللي درتهم سبيسيالمون بور رمضان. دونك سبيسيال لشهر رمضان درتهم من بالي دور. كنت باغيتهم في شحال ونحوس عليهم. هما هادو تاع لي بوجي اللي نديرو فيهم لي بوجي والبخور اون ميم طون. دونك شريت، فوالا، دونك شريت هادو
on va dire les porte bougies. نديرو لا بوجي هنايا، ديري البخور تاعك هنا. دونك هادو شريتهم 200 دينار للوحده، 20000 للوحده. شريت هادو. دونك لقيت واحد اخرين غوز بصح كانوا 40000. دونك جي بريفيري، قعدت نقول زعما غير على جال لا كولور. دونك ديت هادو زوج 20000 20000 اوليو باش نشري وحده غوز ب 40000. فوالا. دونك هادو شريت معاهم هاد لو باكي تاع لي بوجي. دونك هذا يدير 66000. فوالا ها هو لو بري 66000. دونك تقلعي لا بوجي ديريها هنايا وديري بخور تاعك هنايا، وهذيك لا شالور سا فا دوني اون اودور شابه. ثاني حاجه شريت هاد لاسيت اون اردواز، كانت خاصتني هكا طويله. دونك هذه شريتها 25000 باش نحط هكا فيها لي سالي ولا بوريك ولا. دونك هذه توجور ثاني من بالي دور. وشريت هاد لي دو فيغ، اون فيت شريت غير زوج ليا والمسيو. هادو باش نستعملوهم في لو موا دو رمضان، نشربوا فيهم لو كافي ولا لو تي. دونك شوفوا كيفاش الشباب عجبني بزاف. دونك جاي الكاس و لو سوبور تاعه. فوالا باش ترفدي. دونك هذا شريته 15000 للواحد. شريت زوج، ماهمش دايرين هنا لو بري مي شريته 15000. هما دايرينه بور لو كافي فوالا دايرينه بور لو كافي، مي تنجم تستعمليه نشرب فيه لانفوزيون ولا لو تي ولا لو كافي. دونك هنا هادو اكسبري شريتهم باش نستعملهم في رمضان. كنتو دروك الصوالح اللي رخاص ماشي غاليين بزاف، الخفاف. دونك شريت هاد الباسوار، شوفوا شحال شباب. دونك شوفوا شريته 30000. دونك نجم تغسلوا فيه الخضره ولا لي فرويت، نجموا ميم تفوروا فيه. دونك انا رايحه نصيه ونقول لكم اسكي لي دو بون كاليتي او با. دونك شريته 30000 ثاني من السينيا من عند لو ميم ماغازان. فوالا. شريت هادي، عفيت هادي عجبتني، عندي ديجا وحده مي عجبتني هادي سورتو. دونك سورتو كو لا كويزين انا تاعي فيرت وراحه راني باغيه نبدل اون فيت ندخل لها لو روز فوشيا ولا لو موف. دونك هادي شريتها 30000. دونك شوفوها هادي باش تنقي ليفيي. دونك الايفيي تاعك تنقيه، البوتاجي اون فيت وين نغسلو المواعين، الحوض. فوالا. دونك هادي 30000 شابه، منها ميم تحطيها منها ديكور. فوالا. دونك تجي ديكور وتجي اون ميم طون شابه. فوالا. دونك هادي 30000. انا كان عندي ان بوتي سوسي تاع نغسل يد المواعين ونبغي نشف يديا، لقيت الحل. دونك هادو عجبوني هاد لي سيرفييت. شوفوا شريت وحده قعدت توجور دون لو تيم تاع فيغ موف ولا فيغ روز. دونك هادو الوحده 10000 راهم عند مول المواعين. شوفوا دونك الوحده 10000 تعلقيها تنشفي فيها يدك كي تغسلي المواعين وتكملي تنشفيها افون دو ميتر تاع كريم. فوالا. دونك انا ديت زوج 10000 10000. ديت ثاني دي زاسيات عجبوني بزاف. سمحوا لي الحس اللي نخرخش. الا عجبوني بزاف هاد لي زاسيات. دونك شوفوا. دونك هادو 150 دينار الواحد، 15000 الواحد. هادو شريتهم من رمضان، نحط فيهم شاميه ولا زلابيه بوريك اي حاجه تنجمي تحطيها، فلفل. دونك هادو شريتهم. شوفوا شريت هذا جاي ريكتانغل 15000 وهادو جايين كاري. دونك دوماج هاد الموتيف تاع لي فلور لقيت لو ديرنيي. دونك ديته. ديت ان اوتر موتيف تجي فيه اون سالاد، تجي فيه يجي شباب بزاف. وهذا دونك ديت 3 كاري وواحد ريكتانغل. دونك هادو يديروا 15000 راهم عند مول المواعين، نجمو تروحوا تشوفوا. فوالا.
Donc en sachant que هذه ce n'est ni une collaboration ni de la pub ni rien du tout. راني نوريكم vraiment ce que j'ai acheté ou ce que j'ai payé hein, avec mon propre argent. Voilà. Donc en sachant تاني باللي ما شريتش كلشي على ضربة. Donc même les fidèles تاع انستغرام شافوا هذوك السيرفيس اللي وريته لكم تاع 400 شافوا هاد السيرفيس اللي راه هنايا شريته هادو شريتهم الشهر اللي فات والشهر هذا زدت كملت دونك وانا لميت لكم كل شيء ودرت لكم عليه اون فيديو. الوغ نكملوا ما باقيليش بزاف صوالح بقاو لي غير صوالح تاع البلاستيك. الوغ شوفوا هاد السله نوخر هادو فوالا. دونك شوفوا هاد السله اللي دوك نوريكم الاستعمال تاعها. شوفوا تجي في لو ايفيي ان فيت. شوفوا وين ديروها تغسلي تنجمي تحطي فيها كي تكون عندك كيسان هكا شللتيهم تحطيهم فيها. تنجمي ديري فيها تغسلي فيها الخضره ايتترا. دونك هذه انا رحت لقيتها عند مون بير عجبتني جاب لي وحده. دوماج ما لقيتش لا كولور بلونش ما لقاش بلونش لقى بلو ولا غوز دونك عجبته الغوز. ها هو لو بري تاعها دير 18000 ها هو لو بري مكتوب. دونك هذه شريتها واستعمال تاعها شباب فوالا. تاني حاجه هاد لي بواط. الوغ ديت هاد لي بواط هادو شريتهم من مدينه جديده كانوا حاطينهم في دار الحياه. الوغ اللي عجبني فيهم هو سي اون سيري دو 3 صاي فيها الكبيره هذه الكبيره. دونك شوفوا انا عجبني السيستم تاع الغلق تاعها. دونك شوفوا هذه الكبيره دايرين باللي ديري فيها لي ليغوم المعدنوس. انا راح نستعملهم في الثلاجه نخبي فيهم لي زاليمون. دونك فيها الكبيره فيها المتوسطه هذه كما راكم تشوفوا متوسطه وفيها الصغيره تاني le même système. عجبوني c'est une bonne qualité genre يابسين غايه c'est de la bonne qualité. انا راني نسيي لي بواط تاوعي جينيرالمون راه عندي هاد لا كولور. دونك هذا جاي ان فيو روز ولا ان فيولي كلير فوالا. دونك عجبتني لا كولور. هادو في 3 20000 دونك هادو 3 بواط ا 200 دينار 20000 20000. الوغ توجور نقعدو في الصوالح الرخيصه تاع البلاستيك. شريت هاد لونسامبل اللي هو نورمالمون دايرينه بور لا سال دو بان. الوغ انايا عندي اون بلو دايرته في لا سال دو بان. هذا نورمالمون تاع سافون ليكيد فوالا. وهذا دايرينه للدونتيفريس والبروسادون وهذا بور لو سافون. مي انا راح نستعمله ديفيرامون دونك بطريقه اخرى. هذا شريته فيغ باش نديره في لا كويزين ندير فيه لو ليكيد فيسيل. دونك ينحل منا ديري لو ليكيد تاعك وتعاودي تبلعي. علاه راح نستعمله باسكو سيته في لا سال دو بان وما ياكلش بزاف لو ليكيد باسكو عنده هنايا هذه رقيقه دونك كي تعبزي ما يخرجلكش بزاف لو ليكيد. دونك ماشي كيما القاروره اللي بالخف تكمل. وتاني سي استيتيك تاني شباب. دونك انا راح نستعمل هذا شريته جينيرالمون غير على بال هذا بلوتو اكسبري على جال هذا باش ندير فيه لو ليكيد فيسيل تاعي. واخر ما شريت دونك اخر ارتيكل شريته هو هذا الورق اللاصق لو بابي اديسيف ديكوراتيف. دونك فيه بزاف لي موتيف. انا ديت هذا الموتيف دونك شوفوا كيفاش راه يبان لكم. ما رايحاش نقول لكم اش غادي ندير به حتى نديرها لكم في اون فيديو. دونك هذا لو غولو فيه 10 تاع المترات 10 متر شريته 50000 فوالا. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. هذه هي لا فيديو تاع اليوم كملت. ان شاء الله يكونوا عجبوكم المشتريات ونكون عاونتكم وعطيتكم اون ايدي. نقول لكم نتلاقوا في فيديو بريباراتيف دو رمضان جديده ان شاء الله. سور سو جو فو ليس نخليكم ونقول لكم على بروشين ان شاء الله. سلام.